les filles, توحشتكم بزاف. Je suis trop contente d'être devant la caméra. Ça fait hyper longtemps ما قديت نفيلمي، مي اليوم جيت فرحانه بزاف. ساليت بزاف ديال الاغراض كانوا عندي ما يدار، دونك عندي واحد الساعه خاويه. قلت غادي نفيلمي لكم داكشي اللي كنت باغا نفيلمي. اولا وقبل كل شيء وخصني ضروري نقول هذه القضيه، جو سوي ديزولي حيت غبرت بزاف. انا عارفه راسي عيقت وعارفه راسي زعما شحال هادي ما بوستيت شي حاجه، ولكن والله ماشي لخاطري، راني حاولت ندير لو ماكسيموم. حتى دابا راه غير شفرت شي سويعات باش نقدر نفيلمي ونمونطي ونحط لكم هاد لا فيديو في يوتيوب. ما غاديش نحبس يوتيوب بور لي جون اللي سولوني دو مومون كو انا جي ديميناجي، حيت دابا بون رحلت، انا ما ساكناش في المغرب بور قرايتي. ولكن لي فيديو غيبقاو لي ميم، كلشي غيبقى لي ميم، غير الديكور اللي شويه مبدل. نتمنى تسمحوا لي وتسمحوا لي على التعطال، وان شاء الله من دابا الفوق غادي نولي كنبوستي ريغوليرمون. قديت لومبلوا دو طون ديالي، صافي تستابيليزيت الحمد لله. دوكو فوالا. دونك اليوم جيت نهضر لكم على لي برودوي فافوري ديالي، يعني الحاجات اللي ضروري سوا جبتهم معايا لان ما نقدرش نعيش بلا بهم، سوا فين ما كيتقاداو كنشريهم. علاش ديسيديت انني ندير هاد لا فيديو؟ حيت كنت درت واحد لا فيديو اللي سميتها لي برودوي اللي ما كنحملش، غنخليها لكم هنا ولا هنا، كان عليها سوكسي بزاف، فريمون تفرجوا فيها الناس بزاف وداكشي. قلت دابا غندير او كونترير لي برودوي اللي عزاز عليا بزاف. دونك اول حاجه سي ان جيل نيتوايون. انا دائما خاصني لي جيل نيتوايون لان وجهي ما كنبغيش نبقى عاد ندير الصابون الحجره ونحك عليه يسدي ونموسيه ودير وهذا. جو بريفير اون تيكستور تكون ليكيد. انا دابا كندير هذا ديال لا روش بوزي ايفا كلار. بزاف ديال البنات قالوا لي كيبس الوجه، وي كيبس شويه الوجه لا فيريتي، مي انا دائما كندير كريم هيدراتونط مورا جيل نيتوايون، دونك سا مو ديرونج با فورسيمون. كتعجبني هاد لابليكاتور، كيعجبني هاد لابليكاتور بومب، وكندير معاه هادي دونك لي دونك هادي اللي اون بروس. دونك شريتها من هول سيل باينغ، راه درت لا ريفيو هنايا. الا مشيتو كليكيتو على لا فيديو د لا ريفيو غتلقاو لو لين ديال فين تشريو هادي. دونك ضروري هاد لي جيل نيتوايون. ملي هذا جبتو معايا من المغرب، مي ملي غيتسالا غادي نشري واحد اخر من هنايا، غادي نشوف شي واحد اون التيرناتيف. غير ضروري نشريه من بارا فارماسي، وضروري نشريه ديال بو سنسيبل او لا بو ميكست او لا سنسيبل، لان عندي بزاف ديال لي روجور هنايا وهنا، مهم ا بوبري بارتو. فوالا دونك هذا اول برودوي فافوري ديالي. ما نقدرش نمشي لشي بلاصه ما يكونش عندي جيل نيتوايون، سي امبوسيبل. دوزيام شوز، بون انا عندي داكشي فواحد السله انا زوازاغ. سي شنو هذا؟ قولوا نتوما. ان نيتوايون جيل ولا لا ماوث واش. سي ان بامبوش. ان بامبوش ضروري يكون عندي. انا شريت واحد كبير باش ما نبقاش كل مره خارجه داخله كنشري واحد صغير. هذا ما فيهش الكول باسكو داك الموف اللي كان عندي لا عقلتو كنت بوستيتو في لاباج كيحرق ليا فمي بزاف، دونك هذا ناقص منه شويه ديال الكول سكيفي كو ساهل. ضروري بامبوش مورا ما نغسل سناني، باسكو انا عندي ماشي عندي مشكل، انا كنخاف من داك لا بلاك اللي كدير الطخطخ في سنان. كنكره الطخطخ لان جو تروف سي تري سال ان شي واحد يكون حدايا ودا عنده الطخطخ في سنانو. دونك كنحك سناني 3 فوا باغ جور، وكندير بامبوش قبل ما الناس في الليل باش الطخطخ ما يتاكوميلاش ليا او كور دو لا جورني. فوالا دونك هذا ما نقدرش نعيش سان ان بامبوش. ثالث حاجه بور تونيفيون ديال لو فيزاج كناخذ ماورد. هذا بيان سور جبتو معايا من المغرب، شريته ب 10 دراهم. دائما كندير ماورد، ريحته كتعجبني بزاف. كنديرو مورا ما كندير جيل نيتوايون، سوا كندير كريم هيدراتونط سوا كندير ان تونيفيون. دونك غير كنرشو على وجهي وكنخليه يبس فوق وجهي. احسن تونيفيون كاين في الدنيا. خليوني من داك لي برودوي اللي كيديروا ديال الاليبا اللي كيديروا 300 400 500 درهم. هذا احسن تونيفيون كاين، ساشون كو انا كنت كندير انا كنت كنشري هذوك ديال كنت كنشري لو بريسيوز، كنت كنشري لي تروك ديال فيشي لا والو تيرمال ديال لا ما نعرفش داك التخربيق. هذا احسن واحد ايكونوميك زوين بزاف. وهنايا فين كنسكن سي تري تري شير. دونك ملي غيتسال هذا ما عرفتش كاع شنو غادي ندير، باسكو ما ورد هنا غالي. ما كنعيقوش بالخيرات اللي عندنا في البلاد، وكنمشيو نتلاحوا لدي برودوي جايين من برا، وكنخليو هادشي ديال بعض التعاونيات مغربيه اللي يحتاجوا اللاد ديالنا. و سي ان تروك اللي مزيان لابو. ما ورد معروف كانوا كيديروه نو غران بارون وداكشي. دونك فوالا هذا ما يمكنليش نعيش بلا ما ورد. troisième ولا ما عرفت كاتريام تروك ما نبقاش نحسب، هما لي كريم هيدراتونط. دونك هنايا عندي كاينه شي فيديو بلا ما نطيح شي حاجه. عندي 3 ديال لي زوبسيون. لا بروميير اوبسيون هي هادي، دونك ب3 ديال دو بودي شوب حيت كيعجبوني لوغ كريم هيدراتونط وما غاليينش بزاف، وكتستعمل منهم فريمون ان تو بتي بو كدوز لك على وجهك كامل. دونك كاينه هادي ديال فيتامين او
هذه كنديرها بور لو جور. كاينه هذه اللي فيها بزاف ديال الماء دونك كنديرها باش كيكون عندي لابو تري سيش سورتو مورا هاد ايفا كلار دونك كندير جينيرالمون هذيك. ولا ترويزيام ما بريفيري هي هذه ديال فيتامين سي. هذه بزاف الناس كيهضروا عليها وعندهم الحق لان ريحتها واعره لا تيكستور ريحتها واعره. المهم غندير لكم هنا اون ريفيو ديال دو بودي شوب درتها غنخليها لكم حتى هي هنايا باش تمشيو تشوفوا هاد لي كريم اون ديتاي سان اوردر بارتيكولير. غادي نهضر على لي زويل بور لي شوفو. انا دائما كندير لي زويل لشعري قبل ما ندوش كندير بان دويل ديال 30 دقيقه. وكاع البنات اللي كيكتبوا لي في انبوكس كيقولوا لي شعري يابس شنو ندير له شعري يابس. شوف شعرك يابس ما كاينش شامبوان شوفو ساك كاين الزيت لان الشعر يابس خصو الزيت حاجه مزيته خصها شي حاجه كتيبسها سي تري سامبل. دونك عندي هنايا واحد لي ثلاثه دونك لويل دو كوكو هذه هي و عندي 4 ان فيت عندي 4 لويل دو كوكو وزيت ارغان. دونك هنايا عندي هاد الجوج زيت ارغان. هذه غير صيفطوها لي يمكن لكم تاخذوا اي زيت ارغان صيفطوها لي باش كنت في المغرب يمكن لكم تاخذوا اي زيت ارغان. هذه حتى هي فيها بزاف ديال الارغان دونك مزيانه. هي والويل دو كوكو بور لي بوينت. انا ما كنقطع لي فورش بوحدي. دابا ندير لكم فيديو بيانتو على كيفاش تقطعوا شعركم حيت خصني نقطع شعري جوستومون. Mais هادو ça cache très bien les pointes. L'huile d'argan, l'huile de coco, soit avant douche, soit avant douche comme masque, soit après douche comme sérum. Donc ما كنخسرش فلوسي aussi في لي سيروم اللي كيسواو زباله فلوس. جو trouve que c'est trop cher. هنايا عندي زيت الخروع اولا l'huile de ricin و ماكاداميا. دونك هاد الجوج سي بور لي راسين. هذا ماشي بزاف بور لي راسين بون هذا الصراحه غير بور الريحه كتعجبني ريحته بزاف وسورتو ملي كنكون درت داك الماسك ديالو قبل ريحته واعره. وهاد الويل دو ريسان كيطول الشعر. انا شعري راه كل مره كندير فيديو كنحس به طوال شعريت كيطوال حيت كندير له الويل دو ريسان في لي راسين. كنقبط صبعي كنفرق شعري وندير هنايا الويل وندير ان بتي مساج وحتى هو كيبقى 30 دقيقه مع الاخرين. ضروري بان دويل باش واخا انا شعر واخا بور البنات اللي كيقول لي كيزيد الشعر. الزيت ما كيزيدش الشعر. الزيت كيرجع له لا تيكستور العاديه يعني كيريغولي لو سيبوم اللي كاين ديجا في الشعر. حيت انا بعدا اونتر بارونتيز سمحوا لي انا ما دايراش ميكاب ما دايراش صباغه ما دايره حتى شي حاجه حيت هنا باقي رمضان و فوالا دونك هذه هي ليكسكيوز باقي رمضان دونك حتى سالي رمضان عاد نولي كندير شويه ديال ميكاب. لا سويت الوغ خصني ضروري اون كريم بور لي مان. انا عندي هذه ديال دو بودي شوب اللي عطات ليا ما كولوكاتير اللي ساكنه معاي. كتعجبني اون كريم بور لي مان ضروري تكون عندي في الساك. ضروري تكون عندي اون جينيرال اون كريم ديال يدي. ضروري من ندوز يدي على يدي واو كي لوريجيناليتي. من ندوز يدي على يدي لقى يدي تكون رطيبه. هنايا عندي هذه هوني مانيا حيت هوني مانيا واعره بزاف ديال دو بودي شوب. سي لان دو مي بارفان بريفيري في دو بودي شوب كتعجبني بزاف. واعره هوني مانيا بزاف سورتو داك لو بو ديالهم الكبير عرفتي قاصح داك لو بور كوربوريل باردون وكديرو كيخلي لك لابو ايبر رطبه. دونك فوالا اون كريم بور لي مان ضروري نعيش بها. انسويت هنا غتسمعوني مزيان بوغ كاع البنات اللي عندهم لاكني ولا البنات اللي عندهم لي بوطون اللي كيكبروا سوا لي بوطون ديال لي ريغل سوا لي بوطون ديال شي حاجه كليتها شي زبده ولا شي حاجه كليتها غراس لي بوطون ديال الشكلاط. المهم كاع لي بوطون اللي كينوضوا في الوجه هذا هو لو ميراكل. دونك سي اكزوميدين وماشي اكزوميدين العادي اكزوميدين ترانسكوتاني اللي مكتوبه فيه هنايا ترانسكوتاني. اكزوميدين ترانسكوتاني هو احسن الكول للوجه اللي كيبس لي بوطون او بو دو 1 جور اولا 2 جور. دونك انا عمري ما درت شي حاجه اخرى لوجهي حتى انا كيكبروا لي دي بوطون سورتو هنايا عندي بزاف هنا كيكبروا. لي اكزوميدين ترانسكوتاني كيعاونك انك لي بوطون كيبسوا في لا نوي لو لوندومان كتحيد لهم داكشي اللي فيهم وكتعاود دير اكزوميدين كيتمسحوا. عمري ما درت شي حاجه اخرى. كيكوتي 13 درهم ولا ما 15 درهم فريمون رخيص كيبقى بزاف. كنديرو في الوغ الطريقه باش كنستعملو كنديرو في لو كوطون كنحطوه هنايا وكنخليه حتى كنحس به يدخل في لابو حيت ترانسكوتاني يعني كيدخل في وسط لابو ديالك وكنبقى ندير على لي بوطون. دونك ما كنديرش وجهي كامل كندير البلاصه اللي فيها لي بوطون. سا مارش دو تونير. من نهار درتو ما ما با ديسو. جبتو معايا من المغرب جو سي با شنو غادي ندير ملي غادي تسالى مي فوالا فريمون تري بون برودوي. قبيله هضرت على بان بوش. مع بان بوش خاصني ضروري يكون عندي فيل دونتير. هذا الفيل دونتير خديتو ما كولوكاتير حيت ديالي عندي في الساك. فيل دونتير ضروري باسكو انا درت لي باغ وملي حيت لي باغ ولا ما بقيتش كندير لا غوتيير وكيف تحلوا ليا شويه السنان وعندي دي زيسباس هنايا وداكشي. دونك ملي كناكل تقدر تبقى ليا الماكله اونطر لي زيسباس ما فياش لي دير ليا السوسه. عمرها ما كانت عندي السوسه وما كنبغيش السوسه وما في كنحملش الدونتيست اصلا
دونك جو بريفير نتهلا في سناني بزاف. دونك كندير ان فيل دونتير ضروري يكون عندي في الصاك اي في لا سال دو بان. دابا المكياج الوغ عندي ضروري انا مي ليفر هنايا سون تري سيش دائما هنا ولا فين ما كنت دائما كيتقشروا دائما يابسين سي با غراف. دونك كنشري دائما ان بوم. هنايا لقيت غير هاد كارمكس زوين لا فيريتي فيه واحد ليفي بارد فمك بحال غسلتي بهيلد اند شولدرز النعناع راسك بحال داك ليفي هنايا كيبقى كيتكك وبارد بزاف مي رخيص. دونك دوكو كنستعملو هو. ما لقيتش فازلين هنايا دونك هذا مزيان براتيك ضروري ندير انا هذا. في نفس الاطار ديال لابوش عندي لي روج على ليفغ الوغ ما كنبغيش لي روز ما كنبغيش لي نيود كنبغي غير من الغوج للفوق يعني من الغوج للكغونا حتى للكحل كاع. اختاريت هنايا جوج. اختاريت هاد لو نيكس هذا كان عندي واحد بحالو ديال فلورمار مي نسيتو دونك مشيت شريت هذا مات ديال نيكس واعر بزاف. دونك غندير لكم ان سواتش. هذا سميتو بعدا لا ريفيرونس ديالو ترانسيلفانيا. زوين بزاف. دونك سي ان موف مات سي تو واعر. اي هذا ان روج على ليفغ روج حتى هو مات مي ماشي مات بزاف ديال ايسونس. ضروري يكون عندي روج على ليفغ روج وروج على ليفغ موف ضروري ومؤكد في حياتي. دونك فوالا هادو لي تروك بور لي ليفغ اللي ما نقدرش نعيش بلا بهم. اخر حاجه غادي نهضر على لي باليت. دونك جوج ديال لي باليت ديال الوجه ضروري يكون عندي هادي ديال او ال اف ولا الف المهم زعما اي حاجه اللي يكون فيها ان برونزور اي ان بلوش. هاد البرونزور سي مون برونزور بريفيري واعر بزاف. il se compare parfaitement داك لي برونزور دو تري غراند مارك بحال ديال جيفانشي ولا ديال استي لودر وداكشي. وهاد لو بلوش هذا البلوش هذا زوين خفيف كنديرو انا غير شويه هنا فيه شويه البريون دونك تيخدم بحال هايلايتر اوسي. هاد لا باليت واعره رخيصه دونك جو مون سيبار با. اي اون باليت خاصني ضروري تكون عندي اون باليت ديال المكياج. انا هنا اختاريت لا سليك الترا مات فيرسيون 2 دونك هادي حيت فيها كلها دي مات وانا بريفير نخدم بلي تروك مات كيجيو مع لي سموكي كيجيو مع كلشي. دونك ها هي غتلقاوها عند كالكو فوندوز فيسبوك جو بونس. سينون جيسبر تدخل لا مارك سليك المغرب باسكو رخيصه زعما ماشي شي مارك غاليه وكتعجبني بزاف. فوالا البنات نتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيديو. بغيت نعتذر لكم مره ثانيه على الغياب ديالي المطول واخا ماشي لخاطري ولكن هذه مسؤوليتي انني نبوستي في يوتيوب وكنتمنى وكنظن انني غادي نبدا نبوستي تقريبا اون فيديو بار سيمين. كنتمنى ما يكونش الضو لا علاقه باسكو ما كنشوفش. كنتمنى ما يكونش الضو لا علاقه بزاف. كنتمنى نكون نلت الاعجاب ديالكم ما نكونش ثقيله عليكم ما تكونوش تقلقتوا مني بزاف. شكرا بزاف على التتبع ديالكم فريمون كتزادوا عليا كل نهار. كنمشي غير كنتشيكي باغازار كنلقى فريمون لو نومبر تزاد فريمون ميرسي بوكو لان ما كنلقى كيفاش جو فو ريميرسي. وهذا الا عجبتكم هاد لا فيديو خليو لي دي بوز فير ديروا لي دي كومونتير سا ميد بوكو. كنتشجع باش انني نفيلمي دوطخ فيديو. لي كومونتير ديالكم كيعجبني نقراهم واخا كندير هير جيم دي فوا ما كنجاوبش حيت ما عندي بزاف لي كومونتير ديال هنا وديال لا باج. دونك فوالا نتمنى ما نكون نسيت حتى شي حاجه ونتلاقاو ان شاء الله قريبا في فيديو واحده اخرى. بسلامه.